السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. النهارده عرضنا عرض مميز جدًا، شقة مساحة 380 متر دوبلكس، فيها 8 غرف و2 living وحوالي 5 حمام و2 بلكون وتراس كبير جدًا في الشقة. ده كده زي ما إحنا شايفين حمام الضيوف. الشقة دي طبعًا تصلح بديل للفيلا لأن سعرها أقل من نُص تمن الفيلل هنا في مدينة طرابزون. إطلالة كاملة على البحر، طبعًا المطبخ الرئيسي مطبخ مساحته كبيرة جدًا وياخد قعدة مرتاحة جدًا، وليه بلكون خاص بيه للنشير أو إنك أنت تحط فيه مثلًا الكومبي بتاع الغاز، بعد كده أمّا يخش الغاز ليها إطلالة كاملة على البحر. دي كده بلكونة المطبخ زي ما إحنا شايفين. بلكونة المطبخ على فكرة مش محسوبة من البلكونات اللي هي الخاصة بالشقة، الشقة ليها 2 كمان بلكون غير بلكون المطبخ. زي ما إحنا شايفين هي الشقة حوالي 4 كيلو من مول جواهر، حوالي 11 كيلو من مطار طرابزون، وإطلالة كاملة على البحر. الإطلالة دي حتى لو حد بنى بيبقى ارتفاع البنا أقل من الدور ده، فبتقدر إنك أنت تشوف بارتياح كامل البحر هنا في مدينة طرابزون. والمنطقة دي منطقة منبسطة جدًا، تقدر إنك أنت على رجليك تروح شارع البحر الرئيسي زي ما إحنا شايفين، ومنطقة هادية في نفس الوقت، ما فيش إزعاج من السيارات على الشارع الرئيسي هنا في البحر. بنخرج من المطبخ الرئيسي، وتقفيلات المطبخ هي ما هياش نمرة 1 ولكن تقفيلات معقولة جدًا. ممكن طبعًا اللي حابب إن هو يعمل إضافات، أكيد اللي هياخد الشقة دي هيعمل فيها إضافات وديكورات عشان تتلائم مع شكل الشقة. كده هنتفرّج على الغرف في الدور السفلي، في مجموعة غرف في الدور السفلي. دي أول غرفة من الغرف، تصلح غرفة نوم أو غرفة للهوايات بالنسبة للأطفال. ليها إطلالة على البحر، مساحتها متوسطة حوالي 12 متر مربع. بنخش على غرفة الliving الرئيسية. غرفة الliving الرئيسية غرفة كبيرة تزيد مساحتها عن حوالي 25 متر مربع، ليها إطلالة كاملة على البحر. وfrench balcony زي ما إحنا شايفين، والبلكونة بتاعتها بتتفتح على بلكونة جانبية. ليها إطلالتين على البحر، إطلالة من اليمين وإطلالة من الشمال على البحر. بلكونة كبيرة ممكن تتقفل، اللي حابب إن هو يقفلها بحيث إن هو يقعد فيها في فترة الشتا، أو إن هو ما يبقاش مجروح من الجيران. ده في إمكانية إنك أنت تقفل البلكونات دي، ومسموح إنك أنت تقفل البلكونات دي. بعد كده بنخش في غرفة تانية من الغرف السفلية، وبنخرج منها على الكوريدور الرئيسي. غرفة تالتة من الغرف اللي هي الداخلية، مساحتها برضو في حدود حوالي 12 متر مربع. دي غرفة النوم الرئيسية. مساحة غرفة النوم الرئيسية مساحة كبيرة جدا، يعني مساحة حوالي 25 متر مربع، وليها حمام خاص بيها. كل ده اللي احنا شايفينه ده لسه في الدور السفلي. الشقة زي ما احنا قلنا مساحتها 380 متر مربع وحوالي 5 حمامات. محتاجة يعني أسرة كبيرة، مش هتحس فيها بالفراغ. هنا المساحة دي تحت السلم ممكن يتعمل فيها ديكورات زي زرع، أو إن هي تتقفل تتعمل مكان كاستورج. إحنا هنا شايفين واحد من الحمامات في الدور السفلي. الدور السفلي فيه حوالي 3 حمام، والدور العلوي فيه حوالي 2 حمام رئيسي. بنطلع هنا على السلم على الدور العلوي، والدور العلوي في عدد من الغرف في الدور العلوي. في غرفة ليفينج زي ما احنا شايفين كده، غرفة ليفينج رئيسية. غرفة الليفينج دي مفتوحة على التراس العلوي. التراس العلوي قلنا مساحته كبيرة جدا، تتعدى 80 متر تقريبا. ممكن ان التراس العلوي ده يتقفل ويبقى زي وينتر جاردن، يعني بلكونة شتوية، للي حابب ان هو يزود من مساحة الشقة. كان الشقة مساحتها كبيرة جدا. دي غرفة نوم في الطابق العلوي، ليها برضو بلكون بتفتح على التراس. وطبعا دي اللي هي غرفة النوم الماستر التانية في الطابق العلوي، ليها حمام خاص بيها، وفي طبعا حمام خارجي في الدور العلوي. هنخرج كده نبص على التراس الخارجي. تراس تحفة بصراحة، مساحته خرافية، مساحة كبيرة جدا بإطلالة كاملة على البحر. ممكن يتعمل في وينتر جاردن، ممكن يبقى جلسة
هنا جلسة رائعة جدا بإطلالة كاملة على البحر. الشقة دي يعني بديل اللي هو عاوز فيلا هنا في مدينة طرابزون، لأنها قريبة جدا من البحر، في منطقة مستوية مش منطقة جبلية. وممكن برضو تكون فكرة كمشروع استثماري، اللي هو حابب يعمل زي بنسيون صغير يتم تقسيم الشقة بشكل مناسب ان هي تكون زي مشروع استثماري. الحقيقة عرض النهاردة عرض مميز جدا، مش هتلاقوه في اي حتة الا مع عقار طرابزون. اللي حابب ان هو يتواصل معانا هيلاقي رقم الواتساب اسفل الفيديو، ممكن يتواصل معانا بخصوص الشقة دي، والسعر الشقة هتلاقوه في صندوق الوصف. عقار طرابزون لحياته.